غنلعب ال javelot غدا ان شاء الله. نوريكم غدا فين غنلعب. اخبار خايبة وخبار زوينه. الحمد لله. راه يا اخوان، هو لوطيل اللي كنت البارح ريحت فيه فاش تحنسرت. دابا 5 الصباح غنمشي نشد ال train. Thank you for your help. Thank you so much. الخوت فاقت الصباح تشد لينا في طاكسي. قالت لي انا غنوريك وكذا. هو الطاكسي غيجي دابا. ها انتم شو الدنيا كي دايرة هنايا زوينه. الحمد لله قطعت البي. ها هو دابا دقيقة 90. هادشي كنصحاب راسي داك هو ال train، نقصت ل train اخر. المهم اخيرا وصلت. حتى البارح دازت لي واحد التكرفيصه، كنتسنى غير نوصل ان شاء الله. راه واقيلا اليوم اللعب. دخلت الطواليت، يلا شفت راسي في المراية كي داير. راه ديك الليلة ديال البارح كي دازت عليا. غادي دابا الاوستراجا في ال train ياك، وبقيت كندور كي المسطي، واش غنبات في الزنقه؟ شنو غندير؟ ما عرفتش. في الاخر بان لي واحد ال train، بان لي واحد لوطيل، ولكن في الاخر خرج برا كان واحد خونا سكران. مشيت قصدتو، قلت باغي طاكسي. ليه بغيتي طاكسي؟ رد البال راه هنا كاينين الشفاره وكاين وكاين وكاين. لي انا غنشد لك Uber. شد لي Uber. قلت ليه بشحال؟ قال لي no, don't worry about this, just go. حيد من هنا راه غيجيب لك الشفار. خلعني. مشيت لواحد لوطيل قال لي 27 اورو. فرحت، قلت الله رخيصه. قطعت طلعت حتى كنلقى هادشي، كنلقى ساكنين ستة الناس. ونطلع بشوية طالع دوك السدان اللي فيهم الفوق والتحت، وكنفكر واش غدا اللعب وخاصني غير 10 نرجع. بعد عناء طويل وصلنا لأوسترافا. We found a faster route that saves 9. الحمد لله. الحاج كنبقى نيأس وتنقول لا نصبر، كنبقى نيأس وتنقول لا نصبر. دابا وصلت للسيد، قال لي انا غنجي عندك باش ان شاء الله ندخل في ال compétition، نخرج من هاد الاجواء. هذا اكفس يومين دوزت، ولكن راه طراو فيها شي حوايج اللي نتعلم فيهم بزاف د الحوايج اللي غندير بزاف بزاف. المهم طراو بزاف د الحوايج خايبين، ودوك الحوايج الخايبين بزاف د الحوايج علموني. وانا دابا في اوسترافا. اخبار خايبة وخبار زوينه. مول transport قال لك حكا ما حكا راه ال compétition غتبدا، و transport كله مشى. قال لي عيش الطوبيس ديال ال terrain. ولكن الاخبار الزوينة هو ان اللعب كاين حتى الغدا، الحمد لله. خوت اللي عنده لسانو عمرو ما يوحل. دابا سولت واحد الناس قالوا لي غتشد داك الترام ياك، خصك ستة ستوبات عاد تنزل وتشونجي تمشي لواحد الترام اخر رقم 12 وعندك فيه 9 ديال ستوبات. ها انا ركبت الخوت ستة ستوبات ونهبط ونركب في رقم 12 وراها 9 ستوبات. والله الا تسخسيخه، ولكن شوف انايا والله الا خاصني وسام، خاصني وسام على هادشي اللي داز عليا، خاصني وسام. نتمنى ان شاء الله. والله الا باقي مني جيت وانا من transport transport، من transport transport حتى نوصل ان شاء الله. المهم اخوان، درت ستة ديال ستوبات ونزلت. هنايا كاين رقم 12، ماني ما بينش رقم 12 غيوصل مورا 19 دقيقة، هاي طلعت 18 دقيقة. 12 كان حدايا وما شفتوش، يعني 12 كان حدايا وما شفتوش، برك كندير vlog. واو، كنقلب الشكاره دابا، كنت خاشي جوج صندالات هنايا، طارت بقات الصنداله، وكانت الصنداله دوي كنت دوات على الحروبات اللي دوزت اليوم. على السلامه. وصل، ها هو قبيلة داز من حدايا وما شفتوش. بقى لينا stop واحد على ديك اللي غنهبطو فيها ليا Sport Arena. Stop اللي غنزلو فيه دابا هو Sport Arena. اخيرا كلو سالنا. دابا غنقلبوا على l'hôtel ولا ال terrain، ما عرفتش نوصل السيد. Sport Arena، سمعتوا؟ المهم ها هو خويا الطرام مشى، الطرام يلاه هبطنا منه. بان ليا واحد ال terrain، ها هو، واقيلا هو هذا. مسركلكم معايا شويه، راه انا وما تسركلتش. دابا غادي نبقى نقلب على لوطيل. ها هي الدنيا كي دايره. يلا دابا كنخرج كنشوف اما كنت transport ات، من الطيارة لل train، ال car، طوبيس. واه واه، ها هو ال terrain، يمكن حيت كان قال لي راه ال terrain قريب لوطيل، يمكن هذا هو ال terrain. ما بان لي لا راه واجد لا والو. شوف شوف الدورة على اليسار، بان ليا غير خلا. ضوط راسي على الله وراه نقرا. ها هو لوطيل، يلا نشوفو هادشي، ندخلو نكتشفو. ها هي ال chambre ديالي، لا 408، غتكون الجهة الاخرى. 408، 408، 407، ها هي 408. الله على راحة، الله على راحة. بلاتي بلاتي، لا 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 لا، بلاتي. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. واه يا صاحبي، خوت، نقول لكم واحد النقطة، ان هذا ال passage كامل اللي شفتو راه كامل ماشي زعما كاينه جاي فابور ولا بارك فابور ولا غير لوطيل. دايرين لنا واحد l'estimation زوينه، بحال قلتي remise حيت حنا les athlètes وكذا. لوطيل تقام عليا ب 45 اورو، اما راه الطياره، كلشي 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 مخلص. باش تعرفوا واحد الفكره، لا تسحبوا مثلا لا تسحبوا راه زعما كاين هادشي فابور ولا الطياره اللي خلص، الطيارة اللي ضعت فيها، والطياره، واحد الطيارة ضعت فيها كاع ما عاودتها لكم، غنعاودها لكم. دابا نمشي نرتاح، ندوش، نمشي نشوف ال terrain وانا معكم. هبطنا ال terrain لتحت خوتا، هي الرمل، شو الرملة كيدير. زوين. غنلعب ال javelot غدا ان شاء الله، غنوريكم غدا فين غنلعب. هنا اخوان فين غنلعب غدا ان شاء الله، هنا. وما كانش عندي اللعب غدا، كنت تحركت اليوم وسخنت بهم، ولكن هادو بانوا لي كبار. هذا javelot ماشي ديال 600، لا، ديال 800 غرام، باينة من الشوف. تقريبا يكون هذا هو ال cercle، يا 20 متر كتبان قريبه، ولكن راه فاش كتلونسي راه هي 40. ان شاء الله يا ربي سهل عليا غدا، وكاع هادشي اللي داز عليا وهاد المحنة اللي دازت عليا تعوض فيها يا ربي في اللعب. والحاجة الزوينة والاهم هو كاينين الميداليات، هذه الحاجة الزوينة اللي بان كيتوجوا الناس. راه لعبوا الدراري اليوم، حنا اللعب ديالنا حتى الغدا، نتلاقاو غدا ان شاء الله في ال terrain الكبير. نسيك بزاف د الحوايج هادشي، كتشوف هاد الديكور هذا كتنسى بزاف د الحوايج. هما الكراسة ديال الابطال اللي غيلعبوا، كله وكيجي الكرسي ديالو بسميتو. اخوان، هو البوديوم ديال غدا ان شاء الله. راه كانوا واحد اللعيبات كيوقفوا فيهم، غير حيدوهم حيت سالا اللعب الصباح. هاو الله، حنا الاولين غدا.